حياكم الله متابعينا الكرام، وهذه المرة مع هدية ولكن بطريقة مختلفة. هذه كيكة على هيئة سيارة، طرشوها لنا حلويات بي سويت، جزاهم الله خير. ومرة ناسخين سيارتي بالضبط وحاطينها طبعا على هيئة كيكة. ما كان ودي صراحة اني اقصها، لكن عادة شو نسوي، هذه كيكة ولازم تتاكل قبل لا تخترب. حلويات بي سويت صراحة اشتهروا من فترة طويلة في دولة الإمارات أنهم يصنعون الكيك لمناسبات يعني سعيدة. شفنا كثير من الحقيقة المناسبات اللي قدموها، على سبيل المثال واحد منتقل من بيت لبيت، عندنا مثلا شفت لهم مثلا ماخذ ليسن جديد، نسخة الليسن على شكل يعني كيكة. مشكورين ما قصرتوا، هذه كيكة الريد فيلفت. شكرا لكم بي سويت. تفاصيل أكثر راح تحصلونها تحت في حسابنا في الانستغرام.